الزول يا سيامن. هذا تساقي تزمور فاغن toujours toujours toujours. نوايا ديالنا commentaire أزرع ما يدسلم طريق أنا خد هاو commentaire الكبدي بلاد القبائل. هذا كيروش البيع فيه كيروش سكشير ديونا موتو كيروش ماشي كيفاه c'est un plaisir فريدي خيا تيحط وحدك مستعفو يمخي شوا كي déranger شوا كيعوضن زين. هذا كيفانا كزمو مازال كان كولا cuisine الله يحف الله يحف parce que يحو rapide sinon والله واش كيف بزاف يحو chaque jour rapide. خاف الاول هذا نسلمك صحيت. قطع سيدي ونستان plaisir أداو عيدو هنا بديت حالة ما تدار ما تيموتو كيرش ساقية ونا نسينا على بالي ذاك اختار des fois خدمة live مع دروحة اتي السينما بالي ذاك دابا تيكيروش يتاوين هذه يموتو كيروش. اش كيف كنت خدمنا بالي ذاك سنقسن ياسف تيحو لابي يقرب خاص يتدار ثايض mais quand même يقرب باش ما هي تكره زعما غادي نرجع transport mais تروح غطس الوقت زعما ضبط تدار transport غادي ديالتا et en plus des fois تسشارن تسكات الدوالة سي هذا سي بيني دوالا centre donc نروح زينة imagine نرجو من بعد دير fourgon يتشور صافي تروحو كل وقت ما puisque لو فري ذاكي تروحو تكنسياكي هذا وضع ما دادي ما تدار هذه ما دادي كان ريحو صافي زمور سكوساكي حوس غاس مليح parce que اطاسي غاف l'année passée تاويد وركزي وسطوموبيل سكوساكي قريا à pied parce que نتا خدام يستوفى impossible كل يجي ياخذ ناس donc تيحوغ à pied. اصيلا صيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير للجميع، صباح النور، صباح الخير. راني هذا هذا نشطح عرفت نينو ما نعرفش العربية مليح mais quand même المتتبعين تاعي لازم يفهموا واش راني نقول. راني نمشي على الأرجل من قرية لأخرى باش نروح نلقط الزيتون من الصباح حتى العشية. عاسي الصباح ما تمديت مسكون وشانين تتغير هكذا وشاني دغرق خيا هنا سكوعون كداير. ما شاء الله تبارك الله، طبيعة جميلة. الحاجة الوحيدة اللي نفرح بها حمية غطاس ما يحو هكا la nature surtout وحدي وحدي تجمع دوك المخ و غادي هضر هاك زي ماني وطاس ترى يحسب ماني ابريتي في سوسة. voilà، نحب نمشي وحدي في الطبيعة، هكذا ننظم أفكاري ونولي خفيفة. ما رانيش نجري بصح والله العظيم مشيت بزاف. شوف تقول كيف واحد رفدني وحطني في البلاصة هذه، ما مشي تقول ما مشيتش كاع. نسني ردي حغاله des fois ونديني هذه روحي مخي وظهر هكا يمانيو ادلتي غني ودف غيمانيو بضا وزري غرامك. لا تنسي الدعاء، أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. شكرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد عبده ورسوله. الله أكبر. الله surtout اليوم ليلة الإسراء والمعراج، donc كثروا من الدعاء. surtout قالوا بين المغرب، من المغرب تبداو الدعاء، وتصوموا غدوة، تصوم مزكة، أو نمحو صغار، لا أفتي صغار 60 سنة، أنا 60 سنة من الذنوب normalement. واحد فيكم يصحح لي المعلومة. الساقي يوم مبارك، يوم مش عادي يلا الساقي نهار الشكيل. profitez في الدعاء ان شاء الله يا ربي. كل يوم هذا يغسل يبغى كل يوم يحقق له الامنيات تاعو ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله هذيك سكن حس قوية وين هكا dommage. كل يوم الوقت كل يوم يتخمم في يماني عبد السرحه. كل واحد يشوف روحو راهم يجرو كاع مور الدراهم، يدير يمن يدير يمن يدير يمن، نساو الصح، نساو والله العظيم. تونك يا خارتي شبه يا ربي تزرينا فين نديري بلا ما نحكي. يجرو في مور الدراهم، صح دراهم ملاح، نعيش بيا نعيش صغيرة، mais في حدود المعقول. ما صادت خسرني خسرنا مزيان. يتوغي اناني، يحب غير روحو ويجمع. هذا جمع كان هذا جمع هذا جمع وما تجمع. هيا اقسم بالله تكون عندي 100,000 نصرفها على روحي وعلى ولادي ونفرح بها، ما نجمعش. ثم شمغد les frontières تيموتو خارج تيموتو خارج ثورة ثويا مي ونتسندغ تدارت سين بايد بعد ثورة تنتقرب. donc قريبة ضوضاء تدارت مازال شي طح شي طاح نكون نلقى شي طاح شو طاح ثويا مثورة. ومن بعد نزيد على الزيت، بعد تقولوا زيت الزيتون غالي. surtout المرأة القبائلية راهي تعاني بزاف بزاف في هذا الوقت. تكرض الصباح تكرض يقا كت سيني سنة راويس يقا ما روحنا لكوي en plus دهكي القوس وتسمساوي وكا كان كاس وفلا تقعد تخدم مليح وتخرج للزيتون من الصباح حتى العشية وما تنوضش من الارض وهي طلقت حتى يديا طابو يدينا كاع يفسنا وين والله العظيم الشرني وروحنا ساعة كل شهر ماكا. ومن بعد كي تروح تبيعها تغيظك خطر التعب تاعها يا سافيسي وار مليح مليح وار. surtout معايا واحد تساوي غير الماكلة، ما نديش ندي شوية خبز واحدة petit suisse هذا مكان وقرعه ما ونجوز بها نهار كامل. خطر ما تايو تتضارع تتضارع صافي. هاويد كتكفوت الشغل نقارس ويد كنسلك هذا النجمع سخن. لحقت معروضة غا تدار كوبيا parce que ما نحبش نحكم التليفون في الطريق هنايا puisque ما كاش الناس، puisque ياش مدن طفى التليفون يتدار تحمل غايد توين وكطفى التليفون déjà تاتون زرا خدمة يوتيوب اسمي وكولا cuisine donc هكا كي راه زرع quand même mais تسباناي غير تعطيري خدمة غير تعطيري غير l'attention الغاشي. voilà ماشي وين نروح نصاع راني نخدم في يوتيوب. dommage 69 واحد والله غاضي حيا كنت جا mais quand même. هاي ليك كولا هكا عطا فارول الماكلة شي طبورو التريكوينو ماذا سميض. يلا قريب نخليكم شوية مليح قاعدة في الدرب. واو متبعت بريدة كي السيمان سيك بضات. لحقت للحانوت هنايا كاين حانوت ابري نصبها في الدرب. هاي خير bonjour. ويا مسكين دوزي غافير مقعديون اللعب راجل واحد شكون نقول هاني وحدي تقول قرية مهجورة تدار تاكل شكون ديك الغاشي ياكل c'est pour ça وندي نغسل غير غاشي تدار تاكل تما قاعدة الغاشي عندها دمتني ديال مغراوين اه بلي لا الغاشي ديال تدار sinon ولا شو كنت غاشي تنحض وحدي. هاي خير في اللون سميت واقي هادوك الدروحة غافية هي دغا parce que ديال سفيان سفيان بوبيدا بوبيدا normalement هزول. هاي خير خير في اللاون وقي النظام GSM بنت. هاي خير حاسيه منون سنة تبيني وفريدة مقرا تركيا يعني غاضية قطع تاع بيرسون. شوفوا انا لحقت الفرق والحق صافي كون تعرف شوف ويام صافي حوق ايوا فرقو هيا مي ويا غا العاشر كوبيا يا خي خاطر ما نقدرش نحكي وانا كاين الغاشي. نصبر تليفون voilà نصبر تليفون c'est pas الويا. لحقت الى القرية. الشركة الدار ثاقية franchement والله العظيم قرية ولا أروع جميلة جدا. كتيحقب تراقية غويتي يموتو كيروش. شوفوا جمال القرية. شوف كاين البلاصة ثلوم كاينة كيلوم كاين ذوك السعر اش كيف جنة فوق الأرض. شوفوا وقد سيقارن بلاد القبايل غير سنة خامليها ناس كاع كاع شوش صح ثاني خامن ما شاء الله عندهم ديور ما شاء الله des villas وعندهم تاويل خير نسحب لي طرون كاع. شوف لو كان تسقادن وكلي بنيان كلي والله العظيم لو غايكثو دايرين القبايل ما شاء الله ثورها كل وقعديكم الصاك أكتشمت من تدرين النظام معنا إذن إن شاء الله يا رب دغيتك تدري من غشكي. سلام من الجزائر، من الجزائر. انت منين؟ انا من بني دوالة، منطقة القبائل. واش من ولاية؟ ولاية تيزي وزو، ثمورث معتوب الوناس. هكذا تفهموا مليح. بني دوالة هي وين يسكن معتوب الوناس الله يرحمه ان شاء الله. هكذا خرج من آخر. دوماج كاينة الغاشية. حفلة ربي يبارك يا الناس. وهي غادا طيج. الزادوق هو الزعيم. هذه عين ربي ان شاء الله يا ربي. صح ماشي كان زعيم. شوف كاين هذه البلاصة ولا أروع، رائعة. هنا مقبرة القرية، ربي يرحمهم جميعا. انت زينا دقيقة كيروش. غادا رفد هذاك التليفون تساعدين. تدارتك موتو كيروش دير زكان دي بين الدوالة نعبد الدوالة. الله يبارك لك. أخير غير غير الظروف. هذا لكن هذا Non. هاي خير. كده خل الدرس ايش كيف تدرس الزنقة الدرس. فارت الدر حاجة لا خي حاجة لا خي خمك قديمة. ندخل للحانوت.